بيبدأ فيلمنا والكاتب بيعرفنا على دوليتل وقد إيه هو دكتور استثنائي وبيعرف يتكلم مع الحيوانات، والكلام ده وصل للملكة فاديته محمية طبيعية عشان مجهوداته، وكرس أيامه للحيوانات وقلبه لليلى حبيبته. وليلى كانت مستكشفة فكانوا بيسافروا كتير وبينقذوا الحيوانات سوا، وكانوا عايشين كلهم مع بعض كأنهم عيلة. وفي يوم خرجت ليلى في مغامرة والبحر هاج عليها فماتت، فبقى دوليتل حزين جدا وقفل الباب وانعزل عن كل حاجة وعاش مع الحيوانات اللي بينقذها. وفي يوم بيبقى ستيفنز بيصطاد بط مع عمه، بس رايح غصب عنه لأنه بيحب الحيوانات، بس عيلته أصلا صيادين فما بيرضاش يضرب على البط ورصاصة تيجي في سنجاب بالغلط. بيضايق عليه جدا بس عمه بيقوله ما تسيبوش يتألم وبيديله مطوة يقوله خد خلصه من الألم اللي هو فيه، وبيسيبه ويمشي. بس بيلاقي بغبغانة بتقوله تعالى ورايا وبتوديه عند بيت دكتور دوليتل وبتاخده من المدخل السري، وبيشوف كل الحيوانات أفيال بقى وزراف وطاووس وطيور. بتاخده بولي للبيت بس بيلاقي دب قطبي في الجنينة وبيتعلق في فخ. نيجي بقى لدكتور دوليتل وللحيوانات بيلبسوه الروب والجزمة عشان يبدأ يلعب شطرنج مع الغوريلا تشيتشي، وبتبقى الفئران حاطين الشطرنج على راسهم وبيتحركوا هما، بس الحيوانات بتصيح ان في حد الفخ مسكه. فبتيجي بولي تقوله انه ولد صغير ما تخافش، في بنت بشمسية بتسأله وهو في الفخ لو ده بيت دكتور دوليتل، فبيقول لها تساعده ينزل الأول. نرجع للحيوانات واللي بيقولوا إن اللي عمله ده مخالف للقواعد، ودكتور دوليتل بيبقى متوتر جدا، بس بولي بتقوله ما ينفعش تجنب البشر، ممكن يكونوا محتاجين مساعدة، وبتقول تشيتشي يفتح الباب ويتغلب على خوفه. فبيروح يفتح الباب وبيصوت في وشهم أول ما بيشوفهم، وستافنز بيصوت هو كمان، وتشيتشي بيغمى عليه وبيدخلوا ودوليتل بيصلي عشان ليلى. وأول ما بتدخل روز بيتفزع وهي بتحب المكان جدا. دوليتل بيقول لها امشي، فبتقوله ان الملكة عايزاك وانها مريضة، فبيقول لها سمعتي قلتلك ايه، امشي. وبيقوم يحضر الاكل للحيوانات، فروز بتقوله بس الملكة طلبتك بنفسها، فبيقول لها انه ساب الشغل ده وهو انه يعالج البشر. ستافنسي بيدخل من الشباك وبيقوله الدب ده بتاعك، فبيقوله يوشي كان عنده مشكلة وهو اللي جالي، فبيقوله انا معايا سنجاب مطاب ضربت عليه نار بالغلط، فالسنجاب بيبقى بيتألم، بس بيقوله انا جميل قوي على المود دلوقتي، وبيعملوا تنفس صناعي وبيقول دبدب وجيب يعقموا ادوات الجراحة وبيبدأوا العملية.